ما تبيعوش. هو الاول جا يشريني. وابا شفار، انت شفار، والله شفار، والله ماني شفار. كلكم ربعت الشفافيه. 160 مليون، قول لي 70 مليون في تقديري. واش هي كتدخل 10 مليون في السيمانة وتجي تقول لي انا 10 مليون في العام؟ راسي ومن حقي ندير فيديو وفيه كنهضر على راسي. ها على من كنهضر؟ كنهضر على الرئيس وعلى البرلماني، ما كنهضر. استغربت، واش هاد المداخيل ديال السنه؟ حيت السي الرئيس حشومه، المقالع فيهم 100,000 درهم، وانا اخر دوره هضرت انه من المفروض كانت تدخل في ديك 3 شهور 53 مليون، ودابا كتقول لي 100,000 درهم في العام. والسي الرئيس، ها كاينه شي حاجة سميتها المحاسبة في المغرب. بالنسبة للاعضاء اللي تيقولوا لي راه تنكذب ولا هكا، علاش السي الرئيس ملي كيخرجوا الفيديوهات ديالي ما كيرفع بيا دعوه قضائية ويتابعني؟ هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، الرئيس جيب لنا شي مداخيل اللي مقبولة واللي كيتقبلها العقل. الحمد لله كاينه السلطة في البلاد، التجهيز داير خدمته، وقفوك في الاراضي اللي هضرت عليهم الاعضاء، راه تم توقيف الرئيس وتوقف، ولكن الرئيس كيلعب معايا، عذبني الرئيس. دابا انتقل الرئيس للدائره ديالي، الدائرة ديالي اللي هي دوار الشطاطات في كيخدم الرئيس. انت المتهم الوحيد، انا ما غاديش نقبل. الرئيس سمع لي، السي القايد، ممكن نكمل؟ مازال ما كملت. باش تجيب لي انا 100,000 درهم في العام ديال المداخيل ديال المقالع، ما تجي الا كانوا كيقبلوها هما، انا ما نقبلهاش. انا بنت المنطقة وانا كنعرف شنو كيوقع، يكفي انني نوقف ونشوف. لا، 100,000 درهم، ما تقول لي 100,000 درهم في المقالع، لا، انا ما نقبلهاش. 100,000 درهم في المقالع ما مقبولاش، ما يمكنش 100,000 درهم في المقالع ونسكت انا، ما يمكنش ليا نسكت، واه. سمعنا الامعان، سمعنا السيد. ديالك راه واصل، الله يرحم والديك. انا ناخذ الكلمه. انا ثاني نسمعك محمد وغادي. انا الاول. لا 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 لا، استاذ هو اللي يقول. لا، الله يحميك، سمحنا الله. حنا السلام عليكم ورحمة الله. حنا ما كنبغوش دار عندنا السياسة هنا. انا شخصيا ما يتمررش عليا شي حاجة سميتها السياسه. اللي في السياسة كاينه الطرق ديالها. داخل المجلس نصور فيديو الاخت كريمة الدورة الفارطه، صور. رفع الصوت شوية استاذ، رفع الصوت شوية، كاين مباشر. بطريقة هكا، اسمح لنا. رفع الصوت. التليفون هكا ونديرو هادشي كنعرفوا ليه وتفاديناه وفتناه. كتعرفوا ليه ما كتقدروش ديروه؟ انا كنعرف ليه وكنقدر نديرو، حتى ما كيقدر يديرو. الوالدين ندير لنا السياسة. تستر، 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 كتبقوا عليا التستر، تستر على المال العام، تستر على المال العام، تستر على المال العام. والجماعة دخلت 53 مليون في ظرف 3 شهور في الحسابات، وجي انا الرئيس يقول لي 100,000 درهم في الشهر؟ واش انا كتقال عليا شفاره في الزنقة؟ لا، حرية شخصيه. حتى دابا دايرة live، حتى دابا انا دايرة live. بغيت نحط تليفوني وبغيت نصور، حيت انا ما كنكذبش، ما كنكذبش. علاش كنصور راسي؟ اعتذرت لك انت، عرفتي علاش اعتذرت لك؟ حيت غوتت عليك وحيت قلت لي كتهميني. اعتذرت انني كنتهمك حيت انت اتهمتك، حيت انت مجرد عضو متستر. هذا الشيء يخصك. يخصني، انا كنهضر على الحق. اللي ما بغاش يهضر على الحق واللي كياخذ النصيب ديالو اسبوعيا، الاعضاء اللي كياخذوا النصيب ديالهم اسبوعيا كيتهجموا عليا باش انا ما نهضرش. انا كنرفض. انا عندي دور تداولي هنا، ما عنديش دور تداولي. اتهام، اتهام، اتهام من عندكم، من عندكم. نتوما اللي خلصتوا 3000 ساكن ديال السكينه، هذيك 3000 ديال السكينة شاهده عليكم، شاهده عليكم. قاعد تقول تسدوا لا، ملي كتسكتني وما كتخلينيش نهضر. قال انها الشهبيه. شلاهبيه، هي شلاهبيه، صحتي وراحتي. شلاهبيه، شلاهبيه حيت ما كناخذش النصيب ديالي كل اسبوع. شلاهبيه حيت كنهضر على الحق. شلاهبيه حيت كنرفض ان الجماعة تقول الجماعة ما كتدخلش، الجماعة ما كتدخلش 100,000 درهم في العام. الجماعة كتدخل الملايير. الجماعة ما كتدخلش 100,000 في العام. الجماعة ما كتدخلش 100,000 عام في المقالع. الجماعة كتدخل ملايين، الجماعة كتدخل ملايير، الجماعة كتدخل ملايير، والجماعة كتدخل ملايين. الجماعة ما كتدخلش 100,000 درهم في العام، الجماعة كتدخلها في الشهر، الجماعة كتدخلها في الشهر. الشكايات ديالي. عاوتاني في التجهيز وفي كل بلاصة وتيوقفوا الرئيس، ومؤخرا وقفوه. الرئيس ما كنتهمكش، كنهضر بالواقع. واش الشكايات كيعطيو المفعول ولا ما كيعطوش؟ واش تم التوقيف ديالك مرارا وتكرارا ولا لا؟ واش دابا انت موقف في بير قاسم وفي ارض ورثه عبد العظيم داكشي ولا لا؟ انت موقف. اذا انا كنقول الحق، وحاليا كيتلاعب معايا ومشى للارض ديالي للدائره ديالي كيسحابني واش ما غنهضرش. السي راه يكون معاك بابا غنهضر، يكون معاك عمي غنهضر، يكون معاك اي واحد كنهضر. حاليا انت كتشتغل في الدائرة ديالي دوار الشطاطات وانت المتهم، حيت اللي مشيت ليه كنلقاه متخبي تحت دراعك. انا ما تنكذبش، انا تنقول الحقيقة، ما عمر كذبت. اي حاجة كنهضر عليها كتخرج السلطات كتلقاها حقيقية، وداك الشيء اللي هضرت عليه في الدورة اللي فاتت كان تفاعل ووقفوا الرئيس ووقف. ما درتوش داك الشيء هو اللي درت، ما درتوش داك الشيء هو اللي درت، حيت كتسكتني. بما انك كتسكتني انك تستر، ملي كتسكتني الدور ديالنا تداوي داخل المجلس. انا كنرفض ان شي واحد يقول لي الجماعة ما كتدخلش 100,000 درهم، الجماعة ما كتدخلش 100,000 درهم في العام. مزيان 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 الدور ديال اللجان الدور ديالنا التداوي. مزيان. اللي ما بغاش يهضر ما يهضرش، اللي بغى يبقى السياسة كندير السياسة. بغيتي نسكت نجي نصوت ونخرج؟ واش نجي نصوت ونخرج انا؟ السي انا راه ما كايناش هنا باش نصوت ونخرج، راه دوري خليني نمارسو، وخليني نمارس الدور ديالي، خليني نمارس الدور ديالي. ساكتين ساكتين، كتسكتني دابا سكتيني، ما بغيتيش نقول وما بغيتيش، وملي كتسكتني راك ساكت، وملي كتسكتني وغادي نقولها وغادي نعاودها. ها هو العيب. كانوا هنا غتقول لك واحد انتم خص الرئيس خلص عليكم غير ما تخلينا تخلينا ولا لا اله الا الله محمد رسول الله. نعم، وغادي نعاود نقولها، الجماعة ما كتدخلش 100,000 درهم في العام، الجماعة كتدخلهم في السيمانة. وياه واحد هي مشوهة، وسمعه الجماعة مشوهة، والنهب في الليل وفي النهار. شوف اسمع، الا كنتي اسمع نقول لك، الا كنتي انت ما كتمدهاش كاين اللي كيمدها، الا كنتي انت ما كتمدهاش كاين اللي كيمدها. انا عارفه كيفاش، انا عارفه كيفاش باش تقول لي كديري live. صحتي حقي هذا تنمارس انا حقي انا، وانت كاع ما جابداك، وانت كاع ما كينفع، انت كاع ما كينفع. لا حول ولا قوة الا بالله. ومحمد ما درنا نقطة استاذ كتبنا اكثر منك قبل منك ب 68 نقطة. مزيان هاد الهضرة في صالحي، زيد كمل. الله يسلمكم ما يبقاوش نقاشات ثنائية. ماشي ثنائية والسي القيد. واش انا واش انا كنشوف بعينيا واحد تيقول لي 100,000؟ السي القيد راه يستحيل السي القيد تدخل 100,000 في العام، راه كتدخل السي القيد في الاسبوع. هادشي راه كنشوفو. انت كنت في السياسة عاد تقديري، هذه عاد تقديري. ماشي. معنى السوق قالت غنسير 10,000 ريال، خسرت سيرت منها 3000 ريال. عاد تقديري هذه. تقديري يحضر معقلنا، تقديري يكون حقيقي، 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 يكون واقعي. وتقدر يقول لي 10 المليون، يقول لي 10 المليون في تقديري، 10 المليون في تقديري، 10 المليون في تقديري، 10 المليون في تقديري، 10 المليون في تقديري. الله يخليك. ما فاهمش الله يشرفنا. راه السي البرلماني انت اللي ما فاهمش، لانكم انتم اللي دايرين هاد التخربيق كله. انا فاهمه، انا الحساب ديالي جبتو من عندكم. بلاتي السي البرلماني، واش خلصتوا 3000 ديال السكينة؟ واش 3000 ديال السكينة خلصات؟ هي اللي جبت من عندها الحساب، السكينة اللي شاده هاد الحساب. ولكن ما تقولش ليا ما كنعرفش، انا راه اكثر وحده كتعرف، واكثر وحده كتعرف هنا هي انا. باش تقول لي ما كتعرفيش، انا راه كنعرف، ما كنهضر. راه كنت تقديري، كنت تعرفي تقديري. وتقدري قول لي 60 مليون، قول لي 70 مليون في تقديري. واش هي كتدخل 10 مليون في السيمانة وتجي تقول لي انا 10 مليون في العام؟ كتنقط على المدة فين كذبت. واخا سيدي سير. عافاكم الا كندير مداخله تحت مازال ما يدخل فيها، هذا حقي. ولكن شحال كان ديال الوقت عندكم النظام الداخلي؟ الله يرحم الوالدين، انا سمحوا غادي ندير انا واحد التدخل، الله يسلم، الله يرحم الوالدين. النقاشات الثنائية ما كاينلاش، ولا هضر واحد خليه حتى يسالي وطلب كلمة من الرئيس. طلب كلمة من الرئيس وعطاك الكلمه. بلا سمح لي، الله يسهل، انا غير نسالي، انا ما كناخذش 2 دقائق ولا بزاف. نديروا نقاشات ثنائية بلاش، وناقشوا بيناتكم. عندها كتقول بان 100000 درهم من حقها وتسجلها، تسجل من حقك. واش كتقول كديروا السياسة؟ كلنا تنديروا السياسة كاع. دابا حنا واحد كيقول لك كديري السياسه، اش كندير؟ كندير السياسة فين كنصور اخويا راسي؟ ما كنصور حتى حد. راه من حقي نصور راسي ومن حقي ندير فيديو، وفيه كنهضر على راسي. ها على من كنهضر؟ كنهضر على الرئيس وعلى البرلماني، ما كنهضرش عليه. ضمير، ما تبيعوش، ما تبيعوش، ما تبيعوش، ما تبيعوش. هو الاول جا يشريني. وابا شفار، انت شفار والله، شفار، البرلماني شفار، كلكم ربعت الشفار، الشفافيه. يشريني باك وما تشرينيش. الله يخليك، الله يحفظك. محمد، محمد.